كاع دوك اللي خدمت معاهم في المغرب كاملين، الله يعطي لكم العذاب دنيا واخره. واخا منكم ما دارت ليا والو، ولكن بغيت لكم اخويا، بغيت ربي يلاقيها لكم بحياتكم كامل، تبقاو غاديين غير السبيطارات وجايين. عاد وليت كنعرف شنو هي الانسانيه، حتى جيت لاوروبا وليت كنعرف شنو هي الانسانيه، شنو هي حقوق الانسان، شنو هو حقوق العامل، شنو هي حقوقك. بزاف ديال البلانات كنتو دايرين لنا بحال الحيوانات تما، كتشدونا كتردمونا. الله يعطي لكم العذاب دنيا واخره، وبغيت ربي يخرجها فيكم، تبقى نشوفكم عرفتي ولا كتشربوا رايبي بالمعلقه. تما 12 ساعة ولد الكلب، وفاش كتبغي ترتاح نتايا خصك تمشي للطواليت تخبع عليه. 12 ساعة وانت خدام، فاش تبغي دير غير شوية ديال 5 دقائق ولا 2 دقائق ترتاحها، خاصك تمشي للطواليت باش ما يشوفكش. الله يعطيكم غير العذاب دنيا واخيرا. عاود ندعي كامل. هذا هو الجو بالضبط اللي الانسان فاش كيفيق الصباح ما كيعرف راسو واش يخرج ولا يرجع ينعس ولا يبقى في الدار كيتلف. هذا هو الجو اللي كيتلف فيه الانسان بزاف المرات في اوروبا ولا في العالم كامل. وهذا الجو هذا كنصح به الناس يخرجوا يتمشاو فيه، حيت ملي كتكون مثلا كتفيق الصباح وكتلقى هذا الجو هذا بحال هكا ابيض وكتجيك واحد العكزه، كتبقى تقول البرد برا. بالعكس، كتخرج كتمشى كتبدل الجو، كتبان لك واحد الطبيعة واحدة اخرى عاوتاني. مولف كتشوف الخضوريه ولا شي حاجة يابسه، كتولي تشوف عاوتاني البيوضيه، كيبان لك واحد الطبيعة واحدة اخرى، واحد الجو حتى هو كيكون زوين. فاش كتستنشق واحد الهواء كيكون نقي، ما كاينش التراب، ما كاينش العجاج، ما كاينش بزاف د البلانات. السلام عليكم. كاع دوك اللي خدمت معاهم في المغرب كاملين، الله يعطي لكم العذاب دنيا واخره. واخا منكم ما دارت ليا والو، ولكن بغيت لكم اخويا، بغيت ربي يلاقيها لكم بحياتكم كامل، تبقاو غاديين غير السبيطارات وجايين. عاد وليت كنعرف شنو هي الانسانيه، حتى جيت لاوروبا وليت كنعرف شنو هي الانسانيه، شنو هي حقوق الانسان، شنو هو حقوق العامل، شنو هي حقوقك. بزاف ديال البلانات كنتو دايرين لنا بحال الحيوانات تما، كتشدونا كتردمونا. الله يعطي لكم العذاب دنيا واخره، وبغيت ربي يخرجها فيكم، تبقى نشوفكم عرفتي ولا كتشربوا رايبي بالمعلقه. تما 12 ساعة ولد الكلب، وفاش كتبغي ترتاح نتايا خصك تمشي للطواليت تخبع عليه. 12 ساعة وانت خدام، فاش تبغي دير غير شوية ديال 5 دقائق ولا 2 دقائق ترتاحها، خاصك تمشي للطواليت باش ما يشوفكش. الله يعطيكم غير العذاب دنيا واخيرا. عاود ندعي كامل. هذا هو الجو بالضبط اللي الانسان فاش كيفيق الصباح ما كيعرف راسو واش يخرج ولا يرجع ينعس ولا يبقى في الدار كيتلف. هذا هو الجو اللي كيتلف فيه الانسان بزاف المرات في اوروبا ولا في العالم كامل. وهذا الجو هذا كنصح به الناس يخرجوا يتمشاو فيه، حيت ملي كتكون مثلا كتفيق الصباح وكتلقى هذا الجو هذا بحال هكا ابيض وكتجيك واحد العكزه، كتبقى تقول البرد برا. بالعكس، كتخرج كتمشى كتبدل الجو، كتبان لك واحد الطبيعة واحدة اخرى عاوتاني. مولف كتشوف الخضوريه ولا شي حاجة يابسه، كتولي تشوف عاوتاني البيوضيه، كيبان لك واحد الطبيعة واحدة اخرى، واحد الجو حتى هو كيكون زوين. فاش كتستنشق واحد الهواء كيكون نقي، ما كاينش التراب، ما كاينش العجاج، ما كاينش بزاف د البلانات. السلام عليكم.